نقدر نأسس للمستقبل، لأنه من هلأ ل 100 سنة ما بيقدر يقول لي إنه بشير جميل عميل. أنا بالنسبة لي بشير جميل هو قديس، وغصبا عن الله تبع الله هو قديس، وما بحدا ما بنسمح لحدا يقرب على مقدساتنا مثل ما يقول لي إنه بشير جميل عميل. أنا بالنسبة لي بشير جميل هو قديس، وغصبا عن الله تبع الله هو قديس، وما بحدا ما بنسمح، لأنه من هلأ ل 100 سنة ما بيقدر يقول لي إنه بشير جميل عميل. أنا بالنسبة لي بشير جميل هو قديس، وغصبا عن الله تبع الله هو قديس، وما بحدا ما بنسمح لحدا يقرب على مقدساتنا مثل ما نحن ما بنسمح لحدا يقرب على مقدساتهم، وبالتالي ما حدا يقرب على المقدسات تبعنا، لأنه هذا التطاول على المقدسات بهذا الشكل هو انتهاك لجماعة مسيحية في لبنان، انتهاك لحرمة القضية، انتهاك لشهداء، وهذا الأمر غير مسموح إطلاقا. أستاذ جان، بدك تسمح لي، أنا حدا متدين، التجرؤ على الذات الإلهية أمر ما بقبل فيه، يعني أنا بنسحب. فيك مسحب؟ يعني والله فيك مسحب. ليش؟ لا شو عم يكفر. ما بيقدر واحد يكون لا ديني؟ لا مش لا ديني، بيقدر يكون لا ديني بس يحترم الله. أنا بحترم الله، بحترم الله. بيقدر واحد. أنا ما الدستور اللبناني بيقدر واحد. أنا بحترم الله. لا، في فرق كبير بين اللادينية وبين شتم الذات الإلهية. عن جد هو شعر مدني والله. لا، غصبا عن الله، استغفر الله، غصبا رب العالمين اللي هو حاكم السماوات والأرض، غصبا عن، لا خلص، لا لا. أنا بفضل إنه ينسحب، نكمل حلقة برواق أكثر. دكتور حبيب، يعني هاي ما علي، والله أنا بحبك وبحترمك، بس هاي بيجرحني بالصميم، بالصميم. هاي مش موجه أنا على الشارع ما بقدر، مش لإلي، بس إنه أنا بدي يكون حيادي تجاه الله، بدي يكون لا مبالاة. ما لازم نترجى منه، يعني بالأخير نكمل حلقة برواق أكثر. عم نحكي سياسي، شو خص رب العالمين؟ 100% ممتاز. استغفر الله، استغفر الله العظيم. أنا بدي أعتذر من ما وصلت إليه الأمور بالحوار، مضطر آخذ فاصل. فينا ناخذ فاصل زملاء ونرجع نكمل بلا حصانة بشكل مختلف.